Oui, bonjour Trari, ça va, كلشي بخير, tout va bien, الحمد لله. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا واحد لا ميثود اللي زوينة و très facile اللي à travers ممكن نلقاو ان وينين برودكت اللي زويون اللي كيتمشى اللي كيتباع بزاف. الوغ pour commencer غير خصنا واحد ليكستونسيون اللي معروفة و اللي très pratique اللي غتخليك تلقى هادوك لي برودوي اللي كيتباعو بزاف في ايباي. هاد ليكستونسيون سميتها ايباي بوبولاريتي سورتس. كنا كنعرفو كيفاش نلقاو لي زيكستونسيون ديال كروم. كتمشي هنايا كتكتب اكستونسيون كروم كيخرج لك هاد لو سيت باغ اكزومبل. هنا كتب ايباي بوبولاريتي هي كتخرج لك هي الاولى. فوالا هنا كتلقى اجوتي انا حيت ديجا عندي هاديك ليكستونسيون دونك هاهي كاينه هنايا. فوالا كيخرج لك فوالا لو نون ديالها ايباي بوبولاريتي سيرش. دونك هاد لي كونط ديالها كيخرج هنايا خصو يكون عندك وتكون اكتيفي بحال هكا. بارفي. دونك اون فوا كنانستاليو ليكستونسيون ديالنا كنمشيو لايباي. ندخل لايباي ونمشيو نختارو باغ اكزومبل نشوفو هاد لا كاتيجوري اللي حنا خدامين فيها ولا الكاتيجوري اللي حنا بغينا نديرو لها ان تيست ونشوفو شنو هما لي زارتيكل اللي كيتباعو فيها بزاف. نمشيو باغ اكزومبل هوم اند غاردن. دونك يفو كتدخل بحال هكا كتفلتري شي شويه هذاك حيت كيخدم. ها هنا تولز سمارت هوم يارد غاردن اوت دور. دونك بزاف ديال اللعيبات كتحاول تفلتري شويه تشوف اشنا هو لو شوا ولا اشنا هو لو نيتش على حسب كل واحد فاش خدام شنو هو النيتش ديالو فاش خدام. الوغ نمشيو لي مارك ايفيتي بحال هادشي كيتشن ايد و تو سكي مارك ايفيتي باسكو سي انتردي. نجيو هنايا bats la salle de bain. اوكي شوفوا بحال بات ميت. دونك لي زاكسيسوار ديال لي تواليت هذا سي جوست ان اكزامبل. فوالا دونك هادو دوك لي طابي اللي كيكونوا في تقدر دار في لونطري ديال لي تواليت في لونطري ديال الدار. باغ اكزومبل لو رول ديال هذاك ليكستونسيون اللي تيليشارجينا في الاول هو انه كيعطينا لو كلاسمون ديال هاد لي زارتيكل كاملو. فويا نتوما ماشي كيعطينا لو كلاسمون ديال لي فوندور اللي كيبيعوا بلوس دو بيس في هاد اللعيبه هادي. الطابي هذا بيع فيها 173 ولكن فاش غندخلو غنلقاو بيان سور كثر. نوصل لهذا راهو بيع من 50 بياسه. هذا باغ اكزومبل هذا سي ان ارتيكل زوين. هذا هو اللي بيع 50 بياسه. هذا ممكن بحال باغ اكزومبل ندخلو نديرو ليه واحد شويه تاع السباي شنو هما لي زارتيكل اللي كيبيع شنو. دونك هذا من تشاينا ولا سي ان نوفو فوندور. لو كونت ديالو هو يلاه كريي 2019. ابخي غادي نوريكم لا ميثود كيفاش تسباي كل سيلر بوحدو. دابا حنا اون طران باش نشوفوا اشنو هما لي زارتيكل اللي يتباعوا في واحد النيتش وابخي كتشوف شي واحد اللي هو سبيسياليزي في هذاك النيتش وكتجسس عليه واحد شويه. الوغ قلنا هذا انا بان ليا مزيان بحال هذا تباع 67. خصو شويه موسيقى. هذا هو باع 43 اللي باع. خو تدخل تشوف امتى تباعو الا كان بالك داكشي كيتباع ريسامون زعما غير في هاد الايامات اللي يلاه فات وتيتباعوا ليه 2 3 حتى 4 باغ جور. عرف بان هذاك سي ان بون برودوي. هذا الشيء هذا باع في لو 23 باع جوج في لو 23
ولا في عاوتاني باع في لو 20 و لو 21 لو 20 دونك لو 20 باع و لو 20 تباعو ليه 4. دونك ça veut dire هذا تيبيع تقريبا chaque jour. C'est un bon produit, sachant que هاد السيد هذا شوفو يمتى بدا 2017 تا هو من تشاينا. فوالا دابا باغ اكزومبل عجبنا حنا هاد لارتيكل بغينا نشوفوه. عندنا بلوزيور فاصون باش نوصلوا لهذا، سواء في علي اكسبريس ولا في امازون ولا من ما كتشيبي نتاك على حساب كل منين كيخدم. حنا باغ اكزومبل علي اكسبريس شي نكتبوا لو نو هنا طق ولا كاع فاسيلمون نديرو طق recherche une image avec Google. كيمشي جوجل كيدير لنا واحد لا ريشيرش كيشوف كاع فين كاينه. شوف حنا علي اكسبريس، هنا امازون شوفوا امازون شحال كيدير. في امازون دوك شحال كيبيعو تيبيعو رخيص، كيبيعو 80 دوك مونشير على امازون. نحاولو حنا نلقاوه في علي اكسبريس. علي اكسبريس سي سيغ غيكون رخيص. علي اكسبريس ميكونش في علي اكسبريس، ضروري يكون. فوالا هو شوف دابا شحال غنلقاو في علي اكسبريس. هما تقريبا سي با لو ميم، ولكن هادو كاع بانو لي زويونين. هو 2.75 على $2 ديال شيبين اي باكيت بيان سور، لان يا با ميو من اي باكيت. احسن نبقاو خدامين توجور اي باكيت. شوف باغ اكزومبل هذا ستور. باغفوا تشوف لي ستاتيستيك ديال لا بوتيك من غتشري قبل ماشي هي تجي وتشوف. ديما شوف واش ندير لي بوزيتيف فيدباك، واش هما لي كومونتير اللي كيقولوا عليه الناس اللي كيشريو من عنده. دونك هذا تيبان لي انا بون برودوي. كاينه ليفريزون غراتويت ولكن ما فيهاش، ما كتعطيكش داك التراكين نمبر نيميرو دو سويفي. دونك عندنا اي باكيت $2 مزيانه، غيوصل تقريبا ل 12 فيفري، واحد 15 حتى ل 20 جوغ غيوصل مزيان. خاصكش تفوت ايفيتا دوك لي لون دوري ديال شيبين. دونك هذا مزيان. دونك هو كيبيعو هنا ب8، هنا غيطيح لنا حنا ب4 والله فاصلة 75. دونك ممكن نديرو حنا بعد 10 ونص نربحو فيه واحد $3. $3 مزيانة. $3 إلا بعتي باغ اكزومبل واحد في النهار ولا جوج في النهار يعطيك 60 ولا 50 ارتيكل تبيعو في الشهر. واحد تلعب فواحد $150 مزيانة. إلا ارتيكل واحد كيعطيك واحد 100 ولا $150 باغ موا، هاكا خاصك تعود تحسب مونسيولمون، ماشي تحسب شحال بغيت نبيع اليوم. نو، لأن غتكون نتا كتبيع بزاف. إلا هذا كيتباع لك واحد في النهار ولا اخر تيتباع لك جوج في النهار وواحد في النهار، تقدر توصل فاسيلمون لواحد 1000 درهم، باغ اكزومبل 1000 اورو، $1000 ديال الربح باغ موا. دونك هادي واحد لا ميثود لي زوينه. ابري كما قلت لكم هاد لو سيلر ممكن ندخلو حنا نشوفو نسبايو واحد شويه. هذا عنده ستور، ندخلو فيزيت ستور. عطيني هنا كيجي له غول ديال هذاك ليكستونسيون، كيعاود يكلاسي لك هذوك لي زارتيكل ملي تيتباع بزاف والاقل، وهكا غادي تعرف هذا شحال كيبيع وشنو هما لي زارتيكل اللي كيتباعوا ليه بزاف. باردون
فوالا دونك بحال هذا ارتيكل زوين بيع عليه 385 واحد. تباع عليه 18 17 16 16 12 11 كلهم في جونفي. دونك في جونفي فيه يباع 1 2 3 4 5 6 7 8 تباعو 8 في جونفي وباقي دابا بريسك اون سيمين في جونفي. دونك زوين. ديسمبر واش ديسمبر تا هو شحال تباع فيه دونك صافا با مال. الا نقدروا نلقاو ان بون بخي. ولكن هذا بحال هاد لي زارتيكل ايفيتي ليه شحال شوف هو ديجا كيتباع ب 2.59 دونك ما عندكش واحد لا مارج ديال البينيفيس ديالك كتكون قليله بزاف ولا تا ايفيتي بحال هادو. ديما نلعبوا في شي حاجه اللي اونطر من 10 للفوق على حساب فلوسك نتايا باش لا مارج تربح تكون واحد 3 4. انا امون افي المينيموم اللي خصني نربح في واحد لارتيكل هو 3 دولار. ولا هكا سي اون ميثود اللي ممكن نلقاو بها دي زارتيكل زوينين نبيعوهم في لو كونط ديالنا حنايا. نقدروا نمشيو نديرو ان اوتر اساي على شي كاتيجوري واحده اخرى. نديرو باغ اكزومبل سيلفون اكسسوارز. سيلفون اكسسوارز راه واحد النيش اللي زويون وكيتباعو فيه لي زارتيكل بزاف. هو تري ديفيرسيفي فيه بزاف لو شوا عطا الله ما يتباع فيه. غير شويه مالين شويه انتيليجون في لو شوا ديالك بحال هادشي ديال كونتر فاسون ايفيتي شويه. باش نشوفو ايفون باسكو الامريكان كيخدمو ايفون بزاف. باش نشوفو حنا ماشي نشوفو بيان سور حنايا دوك لي بوشيت هما السيلفون كيسز. غير يعطيك pour avoir une idée على شنو اللي كيتباع. هنا كتلقى تيتباع بحال هذا ديال الايفون 11 هذا بيع 4935 ولكن متنساش هذا سام بروفيسيونيل بحال هادو من بلا ما نتسباي عليهم. نشوف شي وحدين اللي نقدر نتكونكورا معاهم نعزلو شويه. شوف بحال هذا بيع 40 من هذا ولكن ابقى نلقاو كتر 2100 هذا صافا معندوش بزاف د الفيدباك. 2014 من يونيتي ستيت بحال هادو اللي كيكونوا كيبيعوا في يونيتي ستيت هادو مزيان نديرو لهم شويه سباي باسكو تيكون هذا ديجا تيبيع في لو مارشي ديال لي زيتازوني اليو اس اي. دونك كيكون هو ديجا كيدير دي ريشيرش على شنو هما لي زارتيكل وشنو هما لي برودوي اللي كيتباعوا في لو بيي. وصافي بحال هكا حنا كنسباي هذيك الخدمه ديالو كنسبايوها كنسبقوها له نعرفو اشنو كيتباع عندو ندخلو كاع على داك اسم فورسير هو كاع شي كيبيعو. هذا سبيسياليزي في لي بوشيت ديال لي ايفون. فوالا جيسبر تكون لا فيديو زوينه. متنساش تابوناو في لاشين ديالنا ان شاء الله اللي افيك لو طون غيكونوا فيها دوطرو فيديو لي زوينين تري انتريسون و دي استيس لي فريمون زوينين وجداد ديال 2020. on est en train de faire واحد la formation gratuite اللي غتكون في de A à Z على الدروب شيبين من eBay في eBay من que ce soit من علي اكسبريس. وكاين واحد لو سيت سي كونكورون ديال علي اكسبريس لي زويون بزاف وفيه دي بري لي بوكو موان شير على علي اكسبريس والشيبين ديالهم زويون كيوصلوا دغيا سورتو لي زيتازوني وكيخدموا بريسك كاع لي زارتيكل اللي عندهم باي باكيت وكلهم لي زارتيكل غراتويتمون شيبين زعما غراتويتمون. دونك فوالا خوتي لا فيديو سالات ما تنساوش ديروا جيم وخليونا شي كومونتير ولا شي سي vous avez des remarques ولا des questions ولا شي حاجه اللي بغيتو نشرحها لكم ابري خليونا ان بتي كومونتير هنا لتحت لا فيديو وان شاء الله بيانتو في لا فيديو جديده.